السلام عليكم اسيتنا نيخ ان شاء الله ليك راقيكني مليح نهار كاش نتي تشارك حتيتا نيخ لي كريب البغري كريب ماروكان لازم تدي سبحاني نطاس هنا الاقتصادي ناس نهار كاش نتي تشارك خمسه كاش اثنين شي مقراوات توالان لازم تدي سبحاني ما شاء الله كاش نتا كمان ثم هذيك الصح فانتي دي كيدين اسويت مع طريقه نصدمت مش تسكير غتكسر ديك خشوت نزبده امو صافي دروس توها باش تبقي من طافون توالان تمشي دوسين تاع حرامين خصني تايتي سبحانين تمنيخ ان شاء الله هذا شنت عجبات وسنتي تعجبني تايتي زادين نوقف نت مره ولا شفت ما تقيم دايس نتوات نوقف سوسنت وانت نشون تضار نخشات ولا نتسنى نخرج نجهد وها حتى تسونت تكسخنت يفانتي ديك كذا سويت مع المقادير عندكم اصا بسم الله. بسم الله كما غادي حرامي النخ مقادير يدايس اقتصادي وتجيبوا شي حاجه على حساب شكون الجن متريو تفخص تري كمان وهاس وتفسكينت سقوايه التصنيع في الزراطاس على 3 كيسان السميد الناعم والسميد زينتك باش سقانا انت دير مسمنات كينات سميد فا سمو الفا يجر كاس الفارينه غنجشت الخماره نغرو باش تنجشت السكر شويه نجمرح 2 ندير السفان 5 نركيسان نوامن 5 ولانت كيخدم دا قد قامت غايده يا 4 ويس 5 باش انت تعاودغ جو ريكومونس جي 5 فيغ دو تياد اما نحمانه 5 فيغ دو تياد 3 verres de semoule fin, semoule fin, très fin, 1 verre de farine, 2 sachets de levure chimique de 15 grammes, une cuillère à soupe de la levure de boulanger, une cuillère à soupe de sucre, un pot de sel. المقادير دايس مقادير نورمال البغرير صافي هادشي خاصني ديك الفيديو دا حلو شغيان ميكسور ثاني دير باش نتحرينت تاع حرياتني باش ما كديري تحرينت دايس خاصها تحري مليح هاك في كيسان واحد 1 2 3 4 arrache كيسان la 5e je les mets sur le côté ça تنشخ من بعد باش تسقى la levure de boulanger avec السكر avec le sucre خميره السكر باش تسمم سمول فان والسميد خصها تحري مليح وها il faut bien mélanger الكاس نفارينا نمرح avec la levure de chimique après غتنشخ من بعد صافي كيختي الميكسور خاص بالله غتنجخ تحري حيت الصديع غطاس باش نتنجخ الصديع صافي باش نتحايخت مليح avec كاس فارينه je mets un verre de farine, un pot de sel ملح تشفي غضيني السناين ندير 2 ساشي كاسني مولين
خصك تجنتيج 10 مينوت حريت ماشينه. il faut laisser 10 minutes à peu près de mixeur à mixer bien, à mélanger. Voilà, maintenant je laisse 10 minutes. Je laisse reposer 10 minutes. تجخري 10 minutes à te reposer. من بعد غاس نوقف. Je reviens après. صافي نقاش نتا تحرمي النخ كي خايب شي سقان المقرا هادي حمام مقرا عادي مقرا اللي كريب عادي تجاري لا قليل منقشن كي خمسي على حساب توارنت وطاخو ولا تبقش كي خدي سامان لي سماضن اي فوالا اي توارنت نمشي تسمم خصها ديري تسمم مؤقته هكا كشكوش توارنت تسمم عقات صافي مقايا ديالي الحمام هي كسخمو على البنات اسمها اتعرف الغاز يا تشتي يجو جا اللي كريب على حساب ماشي دا زدت تبقاني نخدم زين تنجم ديري مزيانين خمو صافي هنا صوا طاس فرات نشتك نجم قراوه هاي عاود مقراوه هذا عادي دابا قريت عادي وقت لطيف عادي هذا كمان يتاسف على سكري شنو غنجا اسكر كيف كيف هاد السجو خدمو صافي اتشخ اتو صافي ما نقدرش نتاه وانا ثقه كوماسا تنقبض عقد ورد عقد تجيب بدايه لي كريبا دايرين تي زادين قتعاود كيف كيف تجيب بدايه دايرين تي زادين دايرين نقبض مليح عاقش مني ان شاء الله شي تعجبني عاقش نتا هذه حرامي ناخذ بلوس تي مزوره توريت تي مزوره نورمالمون خصها توريت ها تم الزوارو تاقد صافي ثم نشو نطلع نخشى جنت حتى تسوق تقريبا تيدا موتا فين تزبغ تسوى دايك كسنت صافي تورين دقتها تسوى حيت تورين شي تسخن لو غاز الفوا قاشنت النغنيط تي مزوره هنا صافي نكمل كنت كسخنت الصعصخ غنتلح نغسل دروس الزبده صافي لقاش نتا حرامي النخ حتى نخت شويه الزبده نشتك غاس الزبده هي ثقه مانيت الزبده توارد مش متكا الزبده ملشه غاس مود نخت لي يجي وصافي لقاش تجي خاص شويه تفسي وانا تمشي تفونط ما شاء الله تي زدادين خاصك شويه الزبده ما عندها التحمه باش تفسي دروس لي يجي ونومي تعجب الزبده ديك الزشني قاوس ديك نتشا شويه تعجب تخمي تيري دهن تزجت وانا تاقات فسوسنت كاشنت كنا تيكسمت قدام قانين نختم زاني نشارك ديك كيتشنت صافي نخرج السعد وخي خصو بلي جات السعد نتوكا ماني صماله هاديك لا كونتيتي دروس تعجبني ديك دروس تما باش تفهمت مزيانين non on est rien mais صافي انت تشغل بونطي فاش نكوماسا نتنقو بنت عرفتي قد صافي وكيس نطزخ واش تجي فينا ايوا صافي غاس ندير ناقم من بعد ان شاء الله صافي غنبقاش نكمل حتى حرامي النار كيس خدمت ني خد جنت الطس سنانات غير السكر زوامان ايتيكنتي كيس باش سقان السكر زوامان الزبده ني خدمت ني تيلا كل جميك ديتات هاقشن تسويت ما مني ان شاء الله هذا شنو تعجبنش كيراش دي الطريقه ينو طريقه صحيحه طريقه تصبحات تمني ان شاء الله هذا شنو تعجبنت فونت فسوسنت تعجب نتا لي كريب ديري فسوسنت تزادين هاقشنت وثقي مراديشتن وهذه تصيغ فونتين مره ما شاء الله ولا ميم يخزع على سنت حد ناخذ سنت يخزع حد ما خصها فونتي تسمى خصهاش نت لا غوسيت وطفانت فانتي دي كي سويت ما فانتي كي دي لا غوسيت نصدق مش تسكيخ ان شاء الله هذه تعجبش انت شنتيني خاطر وراتني
ان شاء الله هسويت ما تمنيك ان شاء الله غير تسالون تراواشان شنت هذه سبحانا ثورت ناني افيديو ناني تنجديد ان شاء الله بسلامه.